إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى. أيها المسلمون، تذهب الليالي والأيام سراعا، والعام يطوي شهوة تباعا، وسنة الله في كونه قدوم وفوات. والله أكرم عباده فشرع لهم مواسم في الدهر تغفر فيه الذنوب والخطيئات، ويتزود فيها من الأعمال الصالحات. وفي العام شهر وخير الشهور بعث الله فيه رسولا، وأنزل فيه الكتاب يرتقبه المسلمون في كل حول، وفي نفوسهم له بهجة، يؤدون فيه ركنا من أركان الإسلام يفعل خالصا، ويتلذذ فيه المسلم جائعا. يحقق العبد فيه معنى الإخلاص لينطلق به إلى سائر العبادات بعيدا عن الرياء. ثواب صومه لا حد له من المضاعفات، بل ذلك إلى كريم. قال عليه الصلاة والسلام: قال الله عز وجل: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. متفق عليه. الصيام يصلح النفوس ويدفع إلى اكتساب المحامد والبعد عن المفاسد، به تغفر الذنوب وتكفر السيئات. قال صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. متفق عليه. والصدقة نفع كبير في الدنيا والآخرة، فهي تدفع البلاء وتيسر الأمور وتجلب الرزق وتطفئ الذنوب، كما يطفئ الماء النار، وهي ظل لصاحبها يوم القيامة. والمال لا ينقص بالصدقة، بل هو قرض حسن مضعون عند الغني الكريم، كما قال تعالى: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. والطاعات والإحسان والمغفرة والرضوان. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا دخل رمضان فتحت أبواب السماء وغلقت أبواب جهنم وسلسلة الشياطين. رواه البخاري والمسلم. لياليه مباركة، فيه ليلة مضاعفة هي أم الليالي، ليلة القدر والشرف، خير من 1000 شهر. من قامها إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. فيه صبر على حمأة الظمأ ومرارة الجوع ومجاهدة النفس. والقرآن العظيم أصل الدين وآية الرسالة، نزل في أفضل الشهور. إنا أنزلناه في ليلة القدر، ونزوله فيه إيماء لهذه الأمة بالإكثار من تلاوته وتدبره. وكان جبرائيل عليه الصلاة والسلام
ينزل من السماء ويدارس فيه نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم كامل القرآن. وفي العام الذي توفي فيه عرض عليه القرآن مرتين. وكان الإمام مالك رحمه الله إذا دخل رمضان أقبل على تلاوة القرآن وترك الحديث أهله. وللصدقة نفع كبيرة في الدنيا والآخرة، كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. صدق الله العظيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني الله وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين من كل ذنب فاستغفروه، إنه كان للأوابين غفورا. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى في السر والعلن، وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وحافظوا على الجمع والجماعة، ووطنوا أنفسكم على السمع والطاعة. قال الله تبارك وتعالى في كلامه العزيز: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا مزيدا. وقال عليه الصلاة والسلام: الله الله في أصحابي، لا تتخذوهم بعدي غرضا، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، وخير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. ورضى اللهم بأربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الأنصار، وعن سائر المهاجرين من الصحابة والتابعين، ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر لنا ولجميع أهل البيت، اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نشهدك بأنك أنت الله، لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله سبحان الله رب العرش العظيم، لا إله إلا أنت سبحانك ما عبدناك حق عبادتك، لا إله إلا أنت سبحانك ما شكرناك حق شكرك، لا إله إلا أنت سبحانك ما قدرناك حق قدرك، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم احفظ الإسلام والمسلمين من كل كائدين، ومن عدوان المعتدين، ومن الظالمين يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصرهم، اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المجاهدين الذين يجاهدونك في سبيلك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين،
اللهم دمر أعداءك أعداء الدين، اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، يا قوي يا عزيز يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك وكرمك ومنك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.